أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المعارج. سورة المعارج. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. سأل سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع. للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره. إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا. فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل. يوم تكون السماء كالمهل. وتكون الجبال كالعهن. وتكون الجبال كالعهن. ولا يسأل حميم حميما. ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم. يبصرونهم. يود المجرم لو يفتدي. يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه. من عذاب يومئذ ببنيه. يومئذ ببنيه. وصاحبته وأخيه. وصاحبته وأخيه. وفصيلته التي تؤويه. وفصيلته التي تؤويه. ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى. كلا إنها لظى. نزاعة للشوى. نزاعة للشوى. تدعو من أدبر وتولى. تدعو من أدبر وتولى. وجمع فأوعى. وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا. إن الإنسان خلق هلوعا. إذا مسه الشر جزوعا. إذا مسه الشر جزوعا. وإذا مسه الخير منوعا. وإذا مسه الخير منوعا. إلا المصلين. إلا المصلين. الذين هم على صلاتهم دائمون. الذين هم على صلاتهم دائمون.
والذين في أموالهم حق معلوم والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك العادون فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون أولئك في جنات مكرمون بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم
للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك في جنات مكرمون صدق الله العظيم.